السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله الفيديو شرح نفسه، مش محتاج أي حاجة، ولكن هنخش بالتعليق علشان خاطر نوضح إيه هو المعجون ده. الفيديو وأداء أخونا دايما المتألق ما شاء الله، بصراحة ربنا يحفظ أخونا عادل، فبيطبق لنا فايبر على ستوك ميكس. هو كده معجون فايبر على ستوك، لأن في شركات مش بتفضل إن المعجون الفايبر ينزل على الصاج على طول، وفي شركات بتقول عادي. فده معجون ميكس، في ناس بتجيب المعجون الفايبر وبتخلطه على الستوك علشان خاطر يملى. ده معجون معانا فايبر على ستوك، وكنا شرحناه في الحلقه بتاعت انواع المعجون. ان شاء الله هتلاقوها في علامه اي فوق. واللي حابب يشوف فيديوهات تانية عن المعجون بالصلبه، ده هتلاقوه ان شاء الله في علامه اي فوق. اخوكم هنا بيشارككم الفيديو يا رجال، الفيديو اللي حابب يتعلم طريقه المعجون بالصلبه والاماكن العميقه. اهم حاجه النشره الفنيه للمنتج بتاعك، ترجع دايما للنشره الفنيه. المعجون ده ينفع يتطبق هنا، ما ينفعش يتطبق هنا، وهكذا. فاخونا الكريم رجاله بيشاركنا الفيديو لطريقه المعجون بالصلبه، ازاي تملى بيه الاماكن العميقه. طبعا الصلبه معروف ان هي بتردم. الفيديو بصراحه يا رجاله مش محتاج شرح، هو الطريقه والفيديو شارح نفسه، ولكن بنوضح بس بالصوت علشان خاطر اللي نوضح للناس ان ده معجون فايبر او حاجه وكلام من ده. اللي عاوز يملى اماكن عميقه دي بتكون ليها انواع معاجين خفيفه، الحبيبات بتاعتها كبيره بتملى. بص يا رجاله، فكرته ان هو على فكره بص مخرم ازاي. بيكون محتاج بعد عمليه المعجون او بعد عمليه الصنفره انك تدي قشره ناعمه تاني، لان هنا طبعا مكان الحز ما بين الصلبه والصلبه بيتشال بالباغه عشان تبدا اللي انت بعد كده تردم عليه، او تحط عليه بعد كده معجون تاني ما يعملش معاك التسليم. ودي تاني قشره بعد اول قشره طبعا. بص ملو ملو ملو، وبعد كده هيبدا اخونا يسحب بردك بالصلبه تاني. ده معجون بنوضح يا رجاله، معجون فايبر على ستوك ميكس معروف. هو كل شركات السيارات عامله المعجونه دي، معجونه فايبر على ستوك بتملى الاماكن العميقه. احنا عارفين شركات اللي هي بتصنع البيات والدهانات. بسم الله ما شاء الله، هنا شايفين السحبه ازاي يا رجاله، تسلم ايديك، الله اكبر. كل الشركات المعاجين عامله انواع معاجين للاماكن العميقه والاماكن الصغيره، معاجين للسيارات الالومنيوم، للسيارات المعدن، للسيارات الصاج المجلفن، معاجين للاكسدامات البلاستيك، معاجين للقطع الفايبر. هنا زي ما احنا شايفين سحب تاني قشره رجاله. اللي في النص ده بقى هيبدا يسحبه لوحده، ولكن بعد بعد ما القشرتين دول ينشفوا يسحبه لوحده يملى. وممكن زي ما عمل في اول قشره عادي، ولكن الاخ رجاله بيشارككم جميع الافكار للي حابب يطبق الطرق، كله متاح معاك. نتفرج كده على الفيديو مع بعض. هنا طبعا السوكن، طبعا عمليه الصنفره ممكن انت تظبط السوكه في الصنفره عادي، وادي هنا بالباغه بيبدا ان هو يسحبها يرسمها رسم كده، عشان ان شاء الله في عمليه الصنفره تبان. لو انت من هواة المعجون وكده وبالصلب او بالباغه، ان شاء الله اسيب لك فيديوهات كامله هتلاقيها ان شاء الله هنكون سايبينها لك في علامه اي فوق لانواع المعاجين وكل ما يخص المعجون. ولو انت عندك اي استفسار او اي اضافه سيبها في التعليقات، ان شاء الله نعمل لها فيديو خاص بيها. اما بالنسبه لعمليه بقى الصنفره بالمكنه والفيلر والرش، دي فيديوهات هتلاقيها ان شاء الله على القناه عندكم. ودي القشره بعد الجفاف، ادي القشره الناعمه اللي هي تملى بقى تسيح القشرتين بالصلبه دول في بعضهم وتملى اي تنفيس او حاجه. وبعد عمليه الصنفره طبعا احنا بنشوف المعجون بس في الفيديو ده، بعد عمليه الصنفره في الغالب هتلاقي المعجونه دي ليها اخرام وليها فجوات، بتبدا اللي انت تملاها بقشره من المعجونه الناعمه. في انواع معجون ما بتسيبش اخرام زي دي كده اهو، دي السبب ان هي سايبه اخرام كده. هو بص اخونا الحبيب بيحاول ان هو يسحب لنا بجميع الاتجاهات من فوق لتحت علشان يحاول على قد ما يقدر يملى اي اخرام، لان هي المعجونه ليها فجوات كبيره، حبيباتها كبيره، غير المعجونه اللي هي المعجونه الناعمه او انواع المعاجين الناعمه، حبيباتها صغيره ما بتسيبش تنفيذ. انما دي بتسيب تنفيذ بحكم ان هي حبيباتها كبيره،
فهي اجباري بتلاقي ليها اخرام، حتى لو انت اديت تنعيم او حاجه بتكون محتاج بقى. هنا القشره اللي قلنا عليها هي اداها بعد عمليه المعجنه يعني عشان نملاها لوحدها. وهنا طبعا السحبه كده من الاول للاخر بقى عشان خاطر السوكه. فبعد عمليه الصنفره بتبدا اللي انت تدي قشره ناعمه بقى علشان خاطر تملى اي اخرام او حاجه، لان المعجونه دي مش هتكون كفايه، وحسب بردك رؤيتك مش هتكون كفايه انك تملى الاخرام بعد التنعيم. يعني عشان تملى الاخرام دي او الحبيبات اللي هي الفجوات دي محتاجه تقعد تدي قشره ناعمه في قشره ناعمه في قشره ناعمه، بيبقى الموضوع مش هتخلص كده، واخد بالك؟ فانت تعمل ايه بقى؟ حتى لو اديت القشره الناعمه بعد القشره الملو بعد عمليه الصنفره هتلاقي الاخرام لسه موجوده، هتلاقي الاخرام لسه موجوده. فانت بتبدا بعد عمليه الصنفره تبدا بقى قشره ناعمه. ليه؟ انت صنفرت وخلاص، تبدا قشره ناعمه بقى تعمل عمليه تنعيم للسطح. انما بعد عمليه المعجون مهما هتدي في ناعم بعد المعجون هيفضل برضك مخرم معاك بعد الصنفره. ليه؟ لان هي من تحت مخرمه، انت بتملى التخريم اللي على الوش، انما المعجون من تحت لسه مخرم لسه فده محتاج انه ياخد قشره ناعمه بعد عمليه الصنفره، لان بعد الصنفره التخريم اللي في المعجون او التنفيس اللي المعجون هيبدا يبان لك، بتديله بقى بعد عمليه الصنفره. او بقى تردم لو مفيش، لو تنفيذ حاجه بسيطه يعني او حاجه ممكن بانواع، ولكن هيكون محتاج عايز اقول لك يعني ممكن بفيلر تملاها او حاجه، ولكن الفيلر مش هيكون كفايه ان هو يملاها لك برضو في الغالب يعني، وحسب نوع المعجون اللي معاك برضو. اهم حاجه في الكلام ده كله يا رجاله هنا يعني اخونا برضك بيسحب بقى السوكه بقى اللي هي المكان اللي فيها السوكه، يبدا يسحبها كده اهو. اهم حاجه في القصه دي كلها يا رجاله تتبع النشره الفنيه للمنتج. ده بيقول لك المعجون ده يتطبق على ايه، على صاج، على مش عارف ايه، تتبع النشره الفنيه دايما للمنتجات. هنا طبعا التنعيم بقى كده ان شاء الله عمليه الصنفره تبدا اللي انت يعني تظبط بقى وتنعم، مش هيكون فيه اي مجهود او اي حاجه يعني، الموضوع هيبقى سهل معاك. وادي السحب بتاعت المعجون الزياده اللي فوق ده برضك جزء من المعاجين بالصلبه، اللي حابب بالصلبه دي هتلاقيها ان شاء الله الفيديوهات في علامه اي فوق. وده فيديو يا رجاله تطبيق الايبوكسي يعني، وهنا برضك معاجين. كل ده ان شاء الله هتلاقيه عندك على القناه مجرد ما تكتب. وهنا شرح المسدسات الاتش في ال بي وبقيه المسدسات، ولو عندك تسهيل عايز تشيله، كل ده ان شاء الله مجرد ما تعمل بحث على اليوتيوب وتكتب اسامي العناوين دي هتلاقيها ان شاء الله فيديوهات عندك على القناه. عندك اي فكره اي استفسار سيبها في التعليقات ان شاء الله نعمل لها فيديو لوحده. معلش لو دخلنا بالصوت يا رجاله، هو الفيديو بصراحه ما كانش محتاج اي يعني توضيح او حاجه، هو شارح نفسه، ولكن حبينا عشان خاطر نقدم ونعرف الناس ايه هو نوع المعجون دوت. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.